الخير أو مساء الخير على حسب توقيتكم. أولا كل عام وأنتم بخير بمناسبة عيد الأضحى المبارك، أعاده الله عليكم بخير. التصميم بتاع النهاردة ده احنا طبعا زي كالعادة هنستخدم الماسورة أو الأنبوب 4 إنش طول 30 سنتي، ودي الرسمة اللي هنستخدمها. أنا قررت إن فيديو النهاردة مش هتكلم فيه كتير. الفيديو بتاع النهاردة يعني استخدمت فيه كل انواع البنط، كل انواع البنط المتاحة موجودة مع العلبة استخدمتها. استخدمت العادي واستخدمت الجلخ واستخدمت بتاع الازاز واستخدمت بنط كتير جدا. فانا عشان ما لخبطكوش ولخبط نفسي هسيب الفيديو ده تستمتعوا بيه من غير ما اتكلم فيه كتير. اتمنى انكم تستفادوا من الفيديو. اي سؤال سيب لي تعليق تحت وانا هرد عليك. أرجو أن الفيديو يكون مفيد وممتع لكم. شكرا.